روحك قدام الجنازي. كيفاش بلاد aménagée. سفرة كيما في البلاد بصح عليك النقاوة الزبل ولا ما كاينش. شوف شي بدروس يا صاحبي ليك. وعشا الحصيدة وزعيدة بعيدة. الطالياني يا حبيبي، راك في الطاليان راك فاهم، بصح بينك هد البلاد شو الصبار وكاع. روعة روعة روعة. billet تاع طيارة رخيص، location تاع l'auto رخيصة، تاكل كيما تقول تقريبا باطل. الكريا تاع السكنة نقولو شوية غالية، بصح راك رايح تستمتع تستمتع. تويري تويلي تويري village هذا، تويلي تويري تستمتع. الشعب مربي ما يسب ما يبزق في الطريق. شفت شوية نقولو تاع العنان بون في كاليغاري السبان والعياط وكاع، mais ماشي حاجة نقولو ماشي بزاف، ما كاش منهم بزاف. هنا تأكد بلي هنايا وخصنا ما عندناش البنادم تنجم تقول اللي صالح للمجتمع. par rapport ليهم كي تجي تشوفو نفس ال climat نفس العقلية نفس البنيان نفس الضربان qualité تاع. ما عندناش البنادم اللي يحافظ على البلاد يحافظ على الطبيعة يعرف يعيش. الحمد لله الحمد لله اللي ربي قدرنا ورانا نشوفو بعينينا بلادات الناس وناخذ كيما نقولو هنايا درس في الدنيا هذه، باش على الاقل تكون كيما نقولو عندنا نظرة معمقة، ولا يكون عندك كيما نقولو هنا تفسير للمجتمع تاعنا المنبطح. شوف.